السلام عليكم، معكم صلاح مجدولي من مدينة خريبكة، السن 31 سنة. جيت لهذا البرنامج باش غادي نوريكم الموهبة ديالي، ولما لا نفوز باللقب ان شاء الله. اول حاجة بعدا حليت العين ديالي، لقيت العم ديالي عنده مجموعة ديال عبيدات الرمل، يعني بحكم مدينة خريبكة كتمتاز بهذا اللون ديال عبيدات الرمل. ثاني حاجة، الاب ديالي كان كيبيع ويشري، كنت كنمشي معاه لواحد السوق اسبوعي عندنا في خريبكة، كان كيعمر نهار الحد، كنمشي معاه للسوق. كان بالجوار ديالنا كان واحد السيد كيبيع الكاسيط. من تماك صافي بدات الولع ديالي بالفن الشعبي، وهذا الشيء اللي كاين. على باز الحب. الوقوف امام لجنة التحكيم فيها اهرام ديال الفن الشعبي مثل زينة الداوديه، السي حجيب، السي ستاشي، نجاة عتابو، هذا في حد ذاته راه انجاز، ولما لا الفوز باللقب. شدوا التراب. يا وين، يا وين ما شفتو الخليلة شاك يا ديك الليلة، يا وعدي وركوب الخيل العلامة ذاتي. لا ما شفتو الغزال الصيادة الناسي، كله دازو بالليل على بزاز خيل سيدي. لا خلي كلها دوزي يا بو سيدي، ووليدي انت من العمر فايت بالزمام وبابا. لا برقي وقليل يا عريس الخيل سيدي، ولا لا قرطاس بوحبة على بزاز خيل سيدي. يا بيضاوه بيضاوه سرو تحط بادتي. انا لا خلي كلها يدوز يا مو سيدي. وليدي تم العمر فايت بالزمام وبابا قصيرة وهي. كاسفرين جرحي جديد الحاضر لا تبليني، المولى يا المولى وانت تحفظيه. ويلي ويلي على كساس خيل سيدي. أباب السماح الله زبيدة انتي العقل وديرة انتي الكويدة، مينا مينا مال عينيك عجبوني ديما. الولاد الله يقوي الحر من الرداد، هلا لا الرداد مولاي على وشعيب الوالي. هلا لا سبعة رجال ما يدوزوا عاري. انا راه سمح الله عشراني هذا الحال راه بلاني. انا عشراني اللي بغيتو كينساني. يا انا يا انا سمح الله هداي هداي رصاي رصاي هداي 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 عليه ورا المعذبه تاع امالي. عيني هاوي لو تسمح ليا وتسمح ليا يا بابا دور شوق بليا. يا وبصحي لا كنت شريف انا علاوي وخفيف وظريف السخيفية. دادا يا دادا، عرنا على اللي ما ينسانا، واللي ما ينسانا العلي الكريم هو مولانا. على مراكش علي عايشك يا با والخيل تشيالي، وسيادي تهامة هضر ضمانة اللي عنا. على حاجة دعوتكم ما تغيبش سيادي ركراكا، يا والعام الاول العام الثاني ما عفاش العالي. امو يا مو يا مو الحباب تلمو، على الحباب تلمو عليك راسي راه العديان تمو. يا والله العظيم لا بغات فيك بنت ابراهيم. ودادي هدي هدادي هدي هدادي هدي، عذبتيني وي محنتيني وي وي وي. الله. يا سلام يا سلام. صلاح الدين المجدولي كيحصل على 4 ديال الاصوات من عند لجنة التحكيم، فبالتالي كيتاهل معنا مباشرة للمراحل الموالية. مبروك عليك. الله يبارك فيك. شكرا. تصفيقات عليا عافاكم. شكرا. ماشي سهلة تاخذ 4 ديال الاصوات من عند لجنة التحكيم. هذا شرف ليا والله. وانت غنيتي واحد اللون غنائي اللي صعيب باش تقنع به لجنة التحكيم اللي هو العيطه، وغنمشيو عند رائد العيطه السي حجيب، رايك في الاداء ديالو؟ بارك الله عليك. شكرا، الله يحفظك الله يحفظك. الله. هاد العيطه هي اللي كيفتخروا بها بيضاوه، لان هذه عيطه بيضاويه قح من الاول حتى الاخر. ما هو جميل، ما هو جميل انك غنيتيها بالدولاب ديالها اللي تنقولوا ليه حنا العصابة، واللي كنتي متوفق فيه وهو المدسوس. المدسوس هو داك الاغنية اللي انتقلتي للقرار اللي كنقولوا ليه حنا الربع، وهذاك الربع فيه الربع وفيه النص ديال الربع، فهذاك القليل اللي كيتحكم فيه اللي هو متحكم في الاوتار ديال الصوت ديالو. لان دابا هاد العيطه كيسمعوها كيسحبوها سهلة، ولكن ملي غادي يبغي يأديها شي واحد ما غاداش تجيه سهلة في دوك الانتقالات. العيطه الكبيرة ديال الدار البيضاء العيطه الوحيدة، ولكن في الاول وفي الاخر تبارك الله عليك. شكرا حجيب. نمشيو عند الفنانة زينة الداوديه نسمعوا الراي ديالها. السلام عليكم صلاح الدين. عليكم السلام. شكرا. انت درتي ذاك الكتاب كيبان من عنوانه، انا غير بديتي وديتيني معاك. تبارك الله عليك، ما عندي ما نقول لانه كل شيء قالوا السي حجيب. نتمنىك توفق، واخا غتصعب علينا المأموريه لان ما شاء الله عليك. المشاركين الاخرين غادي يبذلوا مجهود باش، لان المستوى كيبان لي غادي وكيطلع السي رشيد. نتمنى ان شاء الله نكونوا متوفقين ان شاء الله ويكونوا نجوم بحالك. شكرا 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 شكرا. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. سي عبد العزيز الساسي، رايك في الاداء ديالو؟ هو اللي عجبني هو الاختيار ديال عيطه بيضاويه اللي هي كلنا متشبعين بها وسمعناها وحافظينها، يعني هادو حوايج اللي عشنا بها ما عشنا منهم، هادو هما المدارس اللي فضلهم بقى علينا اليومنا هذا. الاختيار كان في محله جميل، حتفظتي بالميزان، حتفظتي بالقاعدة، تخرجتي العيطه، درتي ليها الدخان، تخرجت من الغار. هذا هو اللي غادي نقول. تبارك الله عليك. لان عيطه ماشي سهلة. لا نجاة. صلاح الدين تبارك الله عليك، صوتك رائع. شكرا. والاداء كان اروع ومتاتينا معاك، والاغنية اللي اختاريتي vraiment هذه غير معشوقه المغاربة، ماشي غير البيضاوه، المغاربة كلهم تيحبوا هذه الاغنية هذه.